بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إخواني أخواتي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. كيف حال عائلتي الغالية؟ أتمنى أن تكونوا في صحة جيدة. كما تلاحظون في هذا الفيديو قمت بإعطاء الباطي الأصفر لفراخ الكناري، وهي وجبة صحية ووجب إعطاؤها في هذا الوقت، وخاصة لفراخ طيور الكناري. فكما نعلم أن هناك بعض الفراخ التي يكون عمرها فقط ما بين الشهر حتى الشهر ونصف لا تستطيع أن تقوم بتقشير الفلارس أو خلطة الكناري، فنقوم بتقديم لها إما الباطي أو البيض المسلوق. هذا الباطي كما أقول دائما هو بديل، أو ليس بديل 100%، ولكن بديل للبيض المسلوق. فكما نعلم أن البيض إذا وضعته للطيور فلا بد أن تزيله في 6 ساعات، أما الباطي يبقى لمدة طويلة. باطي جيد جدا ببروتينات، بكالسيوم، مغنيسيوم، أشياء عديدة وجب إعطاؤها للفراخ. اعطيها لطيوركم يا غالي في الصباح الباكر. فكما أقول دائما أي شيء يعطى للطيور إلا ويعطى في الصباح الباكر. لماذا؟ يكون الجسم قد استعد جيدا لتلقي البروتينات والفيتامينات. نعطيهم كذلك الخس، ممكن أن تعطيهم الخس، ممكن أن تعطيهم البيض المسلوق، ممكن أن تعطوها الجزر مبشور، ممكن أن تعطيهم التفاح مبشور، ممكن أن تعطيهم قطرات الليمون وكل شيء. والأهم من ذلك لابد أن تعطي حوض استحمام لطيورك يا غالين. فكما نعلم أن هذا الوقت بالضبط هو ترتفع فيه درجة الحرارة، وجب إعطاء حوض استحمام للطيور مع قليل من خل التفاح، وإن لم يتواجد خل التفاح فليس هناك مشكلة، فقط اعطيهم الماء، والماء الذي نعطيه فقط من الصنبور، ليس بارد أو دافئ. تستحم الطيور، تزيل له الماء، وبعد ذلك ممكن أن تعطيها أي شيء من هذه الخضروات أو الأطعمة التي ذكرتها في السابق. كان هذا فيديو للإجابة لأخ السائل كيف نعتني بفراخ الكناري. وهناك ملاحظة مهمة يا غالي، انتبهوا من التيارات الهوائية، فقط هذا هو العدو الأول للطيور وخاصة فراخ الكناري. فكان الموضع القفص في مكان به تيارات فهناك مشكلة. كان معكم أبو مكرم من قناتكم قناة محترف الطيور، في رعاية الله.